لحول شكو بخير اليوم وياكم سويت gamer. اليوم ويانا طبعا اساسيات ماينكرافت للي بدأوا يلعبون ماينكرافت. طبعا شلون انت تلعب ماينكرافت؟ يعني انا راح اجيكم survival mode، طبعا معروف survival mode. هسه نبدي اشرح عليه. اسوي new جديد، مقطع جديد. انا بحيث شلون اساسيات ماينكرافت. طبعا اول شي تكسر خشب، بس اوريكم شلون. طبعا شخصيتي اني ماينكرافت، طبعا مثل هذيك سوالف. تبتدي تكسر خشب، ما تلقى خشب كسره. لحظة لحظة، خشب لا تكسرونه. إيه هاي هاي، كسر كسر. اليوم 55، اليوم هسه نكمل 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 أساسيات ماينكرافت. طبعا لازم تبديها انت، لازم تبديها طبعا. انا ضايج بالقناة جديدة وما اشوف لايكات عليها، ما اشوف مشاهدتين، لا اشوف like، اشوف تعليق. هاي شنو السالفة؟ ليش؟ قال ان شاء الله فرقة سويتها، عرفت الفرقة سويتها انا هو المشتركين بالقناة بحيث نلعب. الحمد لله ماكو موجود. لحظة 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 لحظة، الساعة كافي. شنو تسوي؟ تروح على التطبيقات، بس التختيم على اندرويد. هذا شو هاي؟ هاي شنو؟ لا شنو هذا؟ تدوس هذا تشتري هاي crafting، تشتري crafting. بس عندك crafting هنا، شغل كله يصير بال crafting. نعم، تشتري خشب، تشتري stick، هاي سيف، هاي سيف عشان لو انا اشتري خشب، اشتري خشب، اشتري stick، بس خشب حتى نشتري باب. هسه شلون اسوي؟ هذا خليها، ما حطوا الفيديو احس او اقل. كاتن خروف. شوف عندي شلون يسوي لك سرير. سرير تكتب ثلاث غرفان، ثلاث غرفان، شوف مع الخروف. طبعا تكتب ثلاث غرفان وثلاث خشب وسرير. بالله تحجي الماني العب انا هسه على التاب الثري. الحمد لله ما تشوفون قد يقول شنو يسألها مرتين. شوفوا هاي زين. راح ابني بيت. شنو تبني بيت؟ هني شو اسمه؟ جرب البيت هذا هذا. ان شاء الله طبعا عجبكم الفيديو، ان شاء الله ان شاء الله عجبكم. طبعا دا احاول انه اشوف القناة، فكرت اتركها شوي، يعني تفرغت عن الهاي من عفت اندرويد كشف. لكن شنو حباب راح اتفرغ القناة، فالتفرغ يعني مو طبيعي، على مود ان شاء الله تشتري القناة. ليش تفهمون ليش؟ ولد على الحل سنة باب. لا لا، على السريع على السريع على السريع على السريع على السريع. هاي هنا تيجي تبني الأساسيات. طبعا خشب، هسه صدق كذي بسجاد سننجي خشب غريب. خروف خروف. اي هسه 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 طبعا كانت فلوس موجودة على السوق، فلوس تنزل من ماركت. نزلها على ال Mobo Market موجودة. اكتب بس ماينكرافت هتطلع لك اول شي، نزلها. هاي فلوس ولا مكان حملها مجانا. أو نصيحة، موجودة demo، ذيك demo لا تاخذ شغلات، لا هاي اللعبة نفسه خايسة. بتقييمي لها، يعني إذا قيمها، بس إذا قيم اللعبة، يعني اللعبة تستاهل، لأنه الجرافيك طبعا مالتها مو قد خرافي لأن مو الحاسبة. أضافوا إضافات حلوة. عاشتيتهم، يعني بصراحة عاشتيتهم، صدق عاشتيتهم، إضافات حلوة أضافوا، بحيث إذا تلعبون survival mode، survival mode ذاك يسمونه. بشوف خاطر البيت صار ما أدري، يعني حتى أسوي. مرحبا، صارت فوق ال5 دقايق واقطع الفيديو. هاك ما عندنا اليوم اساسيات ماينكرافت. Like، subscribe، عجبكم الفيديو. طبعا جالس ثقيل، ما اقدر اصور اكثر. Like، subscribe الفيديو. في قناتكم سجاد جيمر. شكرا على المتابعة وعلى يعني كل شي قدمتوه لي. يلا انتظرونا فيديوهات جديدة وشكرا.